سيدي ومولاي الحسين، زيارة مني ونيابة عن والدي وآبائي وأمهاتي وإخوتي وأخواتي وجيراني وأصدقائي وأهلي وذريتي وكل من قلدني الدعاء والزيارة طاعة قربة إلى الله تعالى. إن شئت النجاة فزر حسينا، غدا تلقى الإله قرير عيني، فإن النار ليس تمس جسما عليه غبار زوار حسين. أقصد حسينا وزره ليلة الجمعة، فعند قبته الأملاك مجتمعة، وعنده المصطفى والأنبياء معه، وحيدر الكرار بالحزن وافاه. أبصر بقلبك وانظر فاطمة الزغراء، تدنو إلي وقد نسيت في ضلعها الكسرى، وهي تنادي من الوالدة من الوالدة، يا حسين يا ابني يا ريت ذبحك ذبحني من الوالدة. يا حسين والقلب لهفان، ودور عزبني وين ما كان، أما العزا عند زينب. يا شيال راس حسين دنا، يردن خواتي يودع النايا، يردن ينصبا على المذبوح حنا، يا طارش الحيدر تعنا، قل لي يا ابو الشيم يا حيدر، والينا نذبح واحنا نسبنا، قعدن يما بن يما ينحبن، سكنة تعدد الغنوين يبجان، والرباب تصيح بالله حيل الاطمان، وانتي يا سكنة لا تفترين، يا سكنة ساعدي عمتك على النوح، تراها طاي حي مراس الحسين، وكأني بغا تنادي أنا لا والد لي ولا عم ألوذ بي ولا أخ لي بقى أرجو، ذو رحمي أخي ذبيح ورحلي قد أبيح، وبيضاق الفضا يا والدي يا علي. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله،
السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين وصي رسول الله، السلام عليك يا وارث فاطمة الزهراء، السلام عليك يا وارث الحسن المجتبى، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثار والوتر الموتور، أشهد يا مولاي أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلاك ولعن الله أمة ظلمات ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام في السماوات والأرض. زينب عندما عادت إلى المدينة جاءتها أم البنين، وصلوا المدينة والخلق ضجت بلوني، وتلاقت بهالحال زينب وام الابني، صار المناشد والعقيله تصفج الجف، بس الزفير صوت بايح والدمع جاف، بيها غدت ديج اليتامى تلود وتحف، يم البنين تصيح شوفي فجعة البنت، تقلها ما اقدر اسولف بالجرى لا تنشديني، انا قلبي موزع والسهر عامي، عيوني ترى لا مال ضاعت والدهر خيّا أظنوني، وخوتي كلهم راحوا طبق والتالي أحسن، آه يا أم البنين تقل غاني مشيت درب الما مشيت، وشتى لأخويا رافقات، إلهي بقلب زينب الصبور ولسان زينب الشكور، عجل لوليك الفرج والنصر والعافية، اللهم كن
لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.